السلام عليكم خوتي مغاربه، مرحبا بكم في Marketplace Tanger العقاريه. ان شاء الله جبتكم واحد الدار اخوتي همزه، كاين مع الدخلة خندق الورد، هذه مع النافق، ماشي في خندق الورد الفوقانيه، التحتانيه تحت مع النافق بالضبط. الدار واعرة اخوتي تبارك الله، فيها جوج كراجات deux façades، فيها جوج طبق، وكل طبقه مستقله، كل طبقه عندها كوزينه ديالها. الطبقة الاولى عندها كوزينه ديالها، والطبقة الثانية عندها كوزينه ديالها تبارك الله. السين في الارض، في الطبق الاولاني عطية 70 متر، premier étage عطية 70، جديدة مصلوحه مفينيه، مبنية plan والرخصه، هذه مبنية بال plan ومبنيه بالرخصه. Deux façades، طرقان ديال 6 وديال 5. الدار واعرة وكراج ديال التجاريين، موطع مزيون اخوتي تبارك الله. خصكم deux façades، جوج الكراجات، جوج طبقات، شامسه الدار اخوتي. وفيها ثلاثة مواقن د الماء وثلاثة مواقن د الضوء، د الماء ود الضوء، ثلاثة مواقن د الماء وثلاثة مواقن د الضوء. كل حاجة عندها مكان ديالها، والدار تبارك الله كبيرة. قلت لكم بالنسبة للثمن ديالها 115 ديال المليون، ثمن همزه وفيها المفاهمه، يزيد مولاها يزيد يكراطي شويش. اذا تفاهمتوا معاه وشفتوا عجبتكم، ها النمرة السيد 105 اتصلوا به. موطع مزيون اخوتي، اللي بغى يتاكد راه كاين السوارت. وشكرا، السلام عليكم، مع السلامة.